الله يسعد مساكم متابعينا الكرام. بعد غياب طويل ما طلينا عليكم بهالطلة، طبعا بسبب انشغال العمل وشوية شغل وحفلات، والحمد لله ان شاء الله هلا راح نرجع نظهر تاني هيك مباشرة. شباب، اتمنى جميعا شباب، نحن وصلنا 15,100 مشترك بقناتنا، ولكن يا شباب بعد تعب سنتين في قناة اليوتيوب للأسف أنا كنت مثل ما بيقولوا بترزق الله منا، توقف الربح منا يا شباب. وسبب توقيف الربح منا يا شباب قلة التفاعل وقلة الدعم والمشاركة في القناة، رغم أنه أنا دايما بنزل ودايما بشتغل على القناة، ولكن للأسف بعد تعب سنتين القناة ما عاد استفاد منها أبدا، والربح راح منها أبدا خالص يا شباب. أتمنى منكم يا شباب تحاولوا تدعموا القناة وتشاركوا القناة وتضلوا تتفاعلوا على القناة يا شباب، وأي فيديو بنزله تعلقوا لليوتيوب يشوف إنه أنا فعلا بقدم محتوى، بقدم لكم شروحات، سيتات، برامج، وبعلمكم كل شي بدكم إياه. أتمنى منكم يا شباب ترجعوا تتفاعلوا على القناة وتشاركوها. هلا انطلب مني أنا بهذه الفترة set أصوات بشرية، والله وحاولت أنا أدبر لكم شي، مثل ما بيقولوا، ما بعرف إذا بيعجبوكم. في هدول يا شباب أصوات بشرية. في ناس بتحب تستخدمهم وتستعملهم. هذا أول صوت. في عنا صوت تاني شباب، هو ال bass تبع ال V3، مشهور جدا جدا، كمان طلب مني، أنا جبت لكم إياه. هو أكتر شي بيستعمل بأغاني ريم السواس، بس بيطلع حلو بصراحة، مثل إيقاع الهيوة، جمالك فاخر. اسمعوا شباب. ركزوا. مثل ما بتقول تعجبني هيوة، ويجي الباص من بعديتها، إيقاع الهيوة. هلا الشاطر فينه يشتغل عليه. هلا أنا بسمعكم إياه كمان إيه، لقطة صغيرة مع إيقاع. في عنا كمان هذا مثل هيك كمان جاي على نغمة جيتار هيك شيء. خلينا نسمع مع ايقاع كيف بيطلعوا. راح نشتغل على هذا تبع الباص تبع ريم السواس. خلينا نسمع مع ايقاع. هلا طالع حلو يعني مع الايقاع. هو هسه لو محطوط معاه الغناي تبع ريم كان بيطلع احلى، يعني بيطلع 100%، بس انا والله بصراحة ما اشتغلته. هلا راح ادمجه مع هذا الصوت بيطلع حلو كمان. هذا الجيتار، يعني هن ثلاث اصوات فقط. طبعا شوف هو ده الايقاع كمان، حط لكم اياه مع الزنة كمان بيطلع حلو. هاي الزنة. كمان بينعزف يعني كده وهيك طالع شيء. طبعا شباب هذا السيت اتمنى ينال اعجابكم. مثل ما خبرتكم شباب، يعني ادعموا القناة وشاركوها شباب، لانه القناة توقف عندي فيها ربح، يعني ما عاد استفدت فيها ولا 1% يا شباب. بدي ترجع تتفاعلوا على القناة لنرجع نشد الهمة نحن وياكم، ونرجع نشتغل على القناة. مفعلة للقناة ونستفيد منها ونترزق الله مثل ما بيقولوا، ونفيدكم وتفيدونا يا شباب. طبعا هذا السيت راح يكون على مرفوع على قناة التليجرام شباب برابط مباشر، يعني من دون إعلانات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.